بسم الله الرحمن الرحيم. نلتقي في فيديو جديد واللي من خلاله غادي نصحو لا بارتي نتاع ليليكتريسيتي في ليكزامان بلون اللي كنا ديجا بديناه. اذا انا سبق لي درت لا كوريكسيون تاع لا شيمي، دونك نتمنى تكون الامور واضحه. وإلا كاين شي حاجه يعني ماشي باينه يمكن لكم تخليوها في لي كومونتير نجاوب عليها ان شاء الله. وباش يوصلكم الجديد ودائما تشوفوا الامتحانات اللي كنصحها ولا الامتحانات التجريبيه، حاولوا تشتركوا في القناه باش هكذا توصلوا بالجديد في حينه. اذا غادي نمشيو الان نقراو لي دوني تاع، ولا قبل ما نقراو لي دوني غادي نحاول نعطيكم واحد الصوره باش يبان لكم الامتحان التجريبي. اذا لا بارتي تاع الالكتريسيتي هي هذه، فوالا بروميير بارتي، ولا دوزيام بارتي هي هذه. إذا بادية من هنا، فوالا كوم سا كوم سا كوم سا، النهاية هي هنايا. وغادي تلاحظوا بأن جميع الأسئلة اللي يعني مطروحة في هذا الامتحان بالنسبة للإلكتريسيتي جامي ريبوزي في أي امتحان، ما عمرها ولا كانت هذه الأسئلة هذه صافي. واخا لو الشيما غادي تبان لكم باغ اكزومبل بأنها كتشبه يعني الشيما اللي كاينة في لي زيكزامان الآخرين، ولكن ما كانتش هاد الشيما اكزاكتومون، وغادي نبينها لكم من خلال يعني التصحيح نتاع الامتحان. إذا نمشيو نقراو لي دوني ديالنا. Donc, pour déterminer les caractéristiques d'un condensateur et d'une bobine, un professeur a apporté lors d'une séance de travaux pratiques les éléments électriques suivants. Un générateur idéal de tension de sa force électromotrice CE, un conducteur ohmique de résistance R égale à, il y en a qui ont un petit faute, c'est pas 3 ohms mais 3 kilo-ohms. Deux condensateurs, leur capacité respectivement c'est C1 et C2. C1 il est inconnu, C2 est égal à 2 microfarads. Alors, schéma ديالنا. Une bobine de coefficient d'auto-induction L et sa résistance négligeable. Donc, هذه مهمة أننا نعرفوا بأن la résistance interne est négligeable. هي باينة في le schéma وكاينة في la description. Un interrupteur K et les fils électriques. La première partie, c'est la détermination de la capacité d'un condensateur. يعني C1 هو اللي inconnu. Le professeur a effectué le circuit représenté dans la figure numéro 5. Puis, elle a demandé aux ses élèves de mettre l'interrupteur dans la position numéro 1. Et non, la position numéro 1. Donc, il y a l'interrupteur dans la position numéro 1. C'est le schéma qui est ce que nous intéresse, c'est qu'il y a le générateur ou les deux condensateurs ou l'air. La première question indiquée sur le circuit comment l'oscilloscope doit être branché pour visualiser les tensions U2 au bord du conducteur C2 ou UR au bord du conducteur ohmique. Donc nous بغينا نشوفوا هاد les deux tensions اللي هما tension au bord du condensateur ou tension au bord de UR. وحنا كنعرفوا بلي l'oscilloscope عنده جوج ديال لي زونطري وواحد لاماس. إذن بويسك راني باغي نشوف هذا وهذا، دونك اوبليجي عليا خصني ندير لاماس هنا في الوسط صافي. دونك غادي ندير لاماس هنا وغادي ندير لونطري الاولاني Y1 par exemple pour visualiser UC، وغادي ندير دوزيام entrée هنا Y2 باش نشوفو دوزيام طونسيون. غير هنا كاين واحد لو بروبليم غادي نلاحظوا، يعني هنا UC2 راه بوزيتيف غادي نشوفوه، ولكن UC1 هي باردون UR راه نيجاتيف. بروبليم تاع الكورون UR و U في لو ميم سونس صافي. دونك حنا اللي يهمنا باش نجاوبوا على السؤال ديالنا. اي دونك لونطري Y1 ولا ماس غادي نشوفوه به UC2، دوزيام اونطري Y2 ولا ماس غادي نشوفوه فيه UR صافي. وكيفاش كاين يعني لا ريغل اون جينيرال هي مناش كيدخل لو كورون، مناش كيدخل يعني لا بارتي لو بور اللي كيدخل من الكورون تما كنديروا لونطري. اذا كنلاحظوا بان ما نقدرش نديرها هنا لحقاش لا ماس اللي اوبليجي خصها تكون في الوسط. هذا هو اللي قلنا بان يو ار رانا كنشوفوا لا بارتي نيجاتيف ديالو موان يو ار. نمشيو لا دوزيام كيسيون. La deuxième question, à l'aide d'un programme adéquat, les élèves ont arrivé à tracer les deux courbes de la figure numéro 6A. واحد la courbe, la deuxième courbe.
qui représente les variations de ln de UR et ln de E moins U2 en fonction du temps. Corréler, c'est-à-dire attribuer. Corréler chaque fonction à la courbe correspondante. يعني من هاد لي دو كورب ال A و ال B شكون هو ln de UR وشكون هو ln de E moins U2. إذن شنو لا ديفيرونس ما بين هاد لي دو كورب؟ كنلاحظوا بجوج بهم سون دي فونكسيون كي سون décroissante. هادي عاودة sous forme بصح exponentielle وهادي fonction décroissante sous forme يعني affine. صافي؟ إذن أنا غادي نمشي لهادي لي لينيير. شكون اللي تقدر تكون لينيير؟ واش UR ln de UR ولا ln de E moins U2. صافي نجاوب غير على وحدة. إذن الأخرى غادي تكون دوزيام كورب. إذن حنا كنعرفوا الآن إلا نشوفوا الشيما ديالنا شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بلي عندنا الكوندونزاتور إلي لي الجينيراتور. الكوندونزاتور إلي لي الجينيراتور. سيتادير أوني في لا شارج. وملي كنكونوا في لا شارج إي الكورون سي فونكسيون كي ديكرواسونت. علاش ركزت على الإي؟ لحقاش أنا هنا عندي ln de UR. يعني UR راه كتساوي R فوا إي. صافي؟ دونك إلا كانت إي فونكسيون ديكرواسونت يعني كنعرفوا بلي أون جينيرال إي دو تي غتكون تساوي إي في لو ريجيم بيرمانون إكسبونونسيال موان تي سور طون. صافي هذا هو ليكسبرسيون نتاعها. دونك إلا جيت أنا نكتب الآن يو آر شنو غتكون تساوي يو آر؟ يو آر غتكون هي آر فوا إي بي R fois IP exponentielle moins T sur temps. يعني إلا دخلت عليها الآن ln de UR غتكون تساوي ln de R fois IP هذه الأولى بلس ln تاع exponentielle moins T sur temps c'est-à-dire هي moins T sur temps. إذا كنلاحظوا بلي ln de UR c'est une fonction qui est affine en fonction du temps. Fonction qui est affine. إذا la fonction affine اللي كاينة مع هاد الجوج هي ln de UR. Donc le B la courbe B غادي يكون هو ln تاع يو ار ولا كورب ا ln نتاع او موان يو دو او موان باردون او موان يو دو. وما مطلوبش منا كتلاحظوا لا جوستيفيكاسيون. صافي ما طالبينش منا لا جوستيفيكاسيون فقط اتريبي ولا كوريلي. اذا نتمنى تكون الامور واضحه. نواصلوا الاسئله ديالنا. La question suivante, شنو فيها؟ Montrer que l'équation différentielle vérifiée par U2. U2 هو la tension au point de C2. C'est écrit sur la forme. نحاولوا نكتبوها. عندنا D de U2 elle dt plus 1 sur R C équivalent fois U2 égale E sur R fois C2. هي E sur R fois C2. شكون هي C équivalent? C'est la capacité équivalente des deux condensateurs. Donc أول حاجة إلا مشينا هنا أول حاجة خاصني نكون عارف la capacité équivalent ديال لي كوندونزاتور ملي يكونوا اون سيري شنو كتفيريفي. غادي ندير واحد لا رومارك نبدا بها هي الأولى رومارك. دونك هذه إلا بغيت تقول ان بتي رابيل إلا كانوا لي كوندونزاتور اون سيري وهي لو كان اللي عندنا حنا هنا لي كوندونزاتور راهم اون سيري. دونك سي ايكيفالون شنو كتفيريفي؟ كتفيريفي 1 سور سي ايكيفالون ايغال سيغمون ديال 1 سور سي اي. من اي كتساوي 1 حتى الان 1 سي لو نومبر دو كوندونزاتور. الا كانوا لي كوندونزاتور اون باراليل دونك سي ايكيفالون كتساوي سيغمون تاع سي اي من اي ايغال 1 jusqu'à 1. مزيان. إذن هادو باش نعقلو عليهم سي لانفيرس نتاع لي ريزيستانس. لي ريزيستانس ملي كيكونوا اون سيري هما اللي كيعطيونا لا سون، ملي كيكونوا اون باراليل سي 1 سور سي. دونك في الحاله اللي راني فيها انا شحال عندي بكوندونزاتور؟ عندي زوج ديال لي كوندونزاتور. دونك عندنا سي 1 وعندنا سي 2 يعني 1 سور سي ايكيفالون 1 سور سي ايكيفالون ايغال 1 سور سي 1 بلس 1 سور سي 2. إذن بعد ما نوحدو المقام غادي نلقاو بلا سي إيكيفالون إيكالا سي أن فوا سي دو على سي أن بلس سي دو. هادي هي سي إيكيفالون. مزيان. إذن هادي الأولى. الآن نمشيو ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا اللي بغينا نديمونطريوها اللي هي هادي.
إذن أول حاجة on va représenter les tensions tout en respectant les conventions. Donc convention générateur E ou I في le même sens. نمشيو هنا غادي نديرو U2 convention récepteur ما بين C2 غادي نجيو نديرو هنايا UR وهنايا غادي نديرو UC1 ولا U1 صافي داكوغ. هنا عندنا واحد لو بروبليم الا شفنا يعني الا شفنا ليكواسيون ديفيرونسيال فيها غير U2 كوم فاريابل وإلا جيت انا نابليكي لا لوا داديتيفيتي ديريكتومون غادي تكون عندي او دابري لا لوا داديتيفيتي ولا لا لوا دي ماي. تحاولوا نتوما تكتبوا هادشي هذا في ليكزامان. غادي نكتب بلا او ايغال U1 بلس U2 بلس UR صافي. دونك او ايغال U1 بلس UR بلس U2. يعني الان باش نخلي غير U2 كوم فاريابل في ليكواسيون ديالي خاصني نلقى واحد لا ريلاسيون ما بين U1 وما بين U2 باش ما يبقاوليش جوج ديال لي فاريابل. اما UR ان فونكسيون دو U2 ما عندناش فيها مشكل. شنو كنلاحظوا بان ملي كيكونوا لي كوندونساتور اون سيري هاد لو كورون كيشارجيهم بلو ميم شارج. هادي اون ريغل. دونك ملي كيكونوا لي كوندونساتور اون سيري كيفوت فيهم نفس الكورون يعني كيتشارجاو بلو ميم شارج كيو. يعني غادي نجيو نقول بلا بويسك C1 et C2 sont montés en série. غادي نقول بلا Q1 égale Q2. وشنو هي Q؟ Q هي C1 fois U1 égale C2 fois U2. C'est-à-dire que U1 égale C2 fois U2 et là C1. La relation qui est très très importante. هي هذه. شنو غادي ندير الآن؟ غادي نمشي ونعوض هنايا. نعوض هاد ليكسبريسيون تولي لي او ايغال U1 نعوضها بهادي U1 هي C2 فوا U2 على C1 الأولى U1 بلس U2 ها هي كنقلب عليها في ليكواسيون ديفيرونسيال تسمى خصني نخلي U2 بلس UR. مزيان. إذا الآن شنو خصني غادي نكتب هنايا الآن؟ خصني الآن نحاول نلقى ليكسبريسيون تاع UR en fonction de U2. UR سهلة دابخي لا لوا دون عندنا UR égale R fois I صافي. و ال I en fonction ديال U2 هادي ديجا كنعرفو هاد لا ريلاسيون I غتكون تساوي C2 D2 U2 sur DT صافي. دونك هاد لا ريلاسيون مناش جات نعاود ندير هنا ان بتي رابيل اللي راها تاع الفعلو. عندنا I كتساوي D2Q sur DT وعندنا Q كتساوي نورمالمون C fois UC. انا UC ديالي اللي كنهضر عليه كنهضر على UC au bord de C2 يعني لا نوتاسيون ديالو هي U2. اذا هي C2 fois U2 صافي. اذا غادي نجيو نكتب الان I كتساوي D sur DT نتاع Q هادي سيتادير نتاع C2 fois U2. دونك C2 كونستانت حنا خرجناها بقالنا D2 U2 sur DT هي هادي اللي انا كاتبينها هنا صافي R فوا. دونك غادي نجيو نغومبلاسي هنا تولي لي E ايغال C2 غادي نحول هادي مع هادي صافي. غادي نحول هاد U2 مع U2 نعمل بها. اذا غادي تولي عندي C2 على C1 C2 على C1 بلس 1 entre parenthèses U2 بلس UR. باش غادي نعوضها ب R فوا I. ها هي يعني هي C2 D de U2 sur DT. مزيان. إذا الآن دايما ملي نقول لي ديمونطري كو ليكواسيون ديفيرونسيال ولا أي حاجة تكون عندي نحاول من نبدا كنحسب كنحاول نشوف ليكسبريسيون ديالي. إذا كنلاحظوا بأن تقريبا كاع لي زيكسبريسيون اللي بغيت نوصل لهم راهم كاينين إلا سي إيكيفالون صافي إلا سي إيكيفالون. إذا غادي نحاول يعني نواصل الحساب. إذا تولي لي أو إيكال غادي نعمل هنا باردون غادي نوحد المقام هنا بالسي 1 تولي لي السي 1 تولي الفوق سي 2 بلس C1 fois U2 plus R
fois C2 D de U2 sur DT. إلا مشينا نشوفو الآن ليكواسيون ديفيرونسيال اللي بغينا نلقاوها وفين وصلنا حنا، شنو كنلاحظو بأنهما في ليكسبريسيون ديالهم يعني راهم مخليين دي دو U2 sur DT حداها واحد، وأنا عندي حداها R فوا C2. إذا شنو غادي ندير؟ غادي نقسم كلشي هادشي على R فوا C2. يعني كي غادي تولي لنا E على R فوا C2 égal هاهي égal C1 plus C2 هادي كاملة مقسومة على R فوا C1 صافي. إذن C1 ديجا عندي و C2 اللي قسمت عليها فوا U2 بلس هادي غتولي قدامها واحد دي دو U2 سور ديت. شنو كنلاحظو؟ هاد U2 شنو ولا قدامها؟ ولا قدامها C1 بلس C2 على C1 فوا C2. غادي نرجع هنايا ونبين سي ايكيفالون. شوف شنو كنا ديجا قلنا على سي ايكيفالون. سي ايكيفالون قلنا كتساوي C1 فوا C2 على C1 بلس C2. دونك انا عندي لانفيرس، لا سوم هي اللي جايه الفوق يعني لانفيرس صافي. اذا الان كنلاحظوا بان راني لقيت ليكواسيون اللي راها مطلوبه. اذا تولي لي او على ار فوا C2 ايكال، اذا هذه كامله سي 1 سور سي ايكيفالون، يعني بحال راه عندي 1 سور ار سي ايكيفالون فوا U2 plus D de U2 sur DT. Donc هاي l'équation différentielle هاهي اللي كنت باغي نبينها، هاهي لقيناها R c'est équivalent E sur R fois C. مزيان. إذن هاد l'équation différentielle ما عمرها كانت في الامتحان، يعني l'équation différentielle اللي كانت في l'examen اللي من قبل وهما عطاونا C1 و C2 sont en parallèle، ومين يكونوا C1 و C2 sont en parallèle عندو نفس لا طونسيون والسي ايكيفالون ديالهم كتكون ساهله، سي C1 بلس C2 تكون ساهله. بصح مين يكونوا اون سيري كتلاحظوا لو بروبليم اللي كان عندنا. اذا هكذا نكونوا قلنا ديجا ايطابلي ليكواسيون ديفيرونسيال. نواصلوا. La solution de l'équation différentielle s'écrit sous la forme. S'écrit sous la forme. نحاولوا نكتبوا هنايا U2 égale U2 égale en fonction de T égale A entre parenthèses 1 moins exponentielle moins alpha fois T. Ça fait donc U2 égale A exponentielle moins alpha fois T. Je n'ai la question. Trouver l'expression de A et alpha en fonction des paramètres du circuit. Donc هذه سهله الى لقينا l'équation différentielle. دونك غادي نلقاو هاد لي بارامتر بالتعويض. اذا شنو كنلاحظوا الان حنا انا عندي في ليكواسيون ديفيرونسيال عندي لا ديريفي نتاع U2. دونك اول حاجه خصني نحسبها هي لا ديريفي نتاع U2. عاد نعوض نمشيو نديرو هاد لوبيراسيون هادي. دونك غادي نديرو دي نتاع U2 سور دي تي. شنو غتكون تساوي A كونستانت خرجت لا ديريفي نتاع 1 0 موان اكسبونسيال موان الفا تي. دونك هي موان الفا اكسبونسيال موان مع الموان بلس هي الفا الفا اكسبونسيال موان الفا فوا تي. دونك هنا غادي نجيو نغومبلاسيو في ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا. اذا شنو تولي عندنا؟ دونك عندنا او سور ار فوا C2 égal عندي 1 sur R c'est équivalent 1 sur R c'est équivalent نضربها في U2. شنو هي U2؟ هي هذه كاملة، يعني غادي ندير A فاكتور ديال 1 موان اكسبونسيال الفا فوا تي. وحنا كملنا من هذا بلوس لا ديريفي دي دو U2 سور دي تي. هاي لا ديريفي ديجا كاتبينها، إذن هي بلوس A الفا اكسبونسيال موان الفا فوا تي. مين كنوصل هنايا اذا اوتوماتيكمون غادي نمشي نكتب هنا تساوي. دونك لي كونستانت كنديرهم واحد الجهه واللي فيهم اكسبونسيال كنعملهم كنديرهم في واحد الجهه. شنو هما لي كونستانت اللي عندي هادي عندي او سور ار فوا C2 ها هي. شنو غيجي حداها؟ هادي راه من هاد الجهه غادي تجي موان هي هادي. اذا 1 سور ار فوا سي ايكيفالون غتكون مضروبه في واحد، يعني موان A سور ار سي ايكيفالون. وي A sur R fois C équivalent. من هاد الجهة غادي يكون عندي نعمل ب A اكسبونونسيال A اكسبونونسيال مو ألفا فوا تي أونتر بارونتيز. شنو غادي يبقى لي هنا؟ غادي تبقى لي هنا ألفا ها هي موان شنو غادي يبقى لي هنايا؟ عملت A اكسبونونسيال تبقى لي 1 sur R C équivalent
1 sur R c'est équivalent. مزيان. دونك هاد لا ريلاسيون il est valable quel que soit t. دونك باش تكون valable quel que soit t شنو خصو يكون؟ خصو يكون هذا يتيقال على 0 E على R C2 moins A sur R c'est équivalent égal à 0 وخصو يكون alpha moins 1 sur R c'est équivalent كذلك يكون يساوي 0. وخصني ندير هادو en même temps يعني ندير ان سيستيم هو ماشي او صافي. اذا نبداو بالاولى. اذا ليكواسيون الاولى غتعطينا لا والدوزيام ايكواسيون غتعطينا الفا. اذا بالنسبه للزوجه غادي نلاحظوا مباشره بان الفا كتساوي 1 sur R c'est équivalent صافي. c'est-à-dire autrement dit c'est 1 sur طو هي R fois c'est équivalent. اذا دوزيام ايكواسيون الزوجه غيتولي لي او على R fois C2 moins A على R C équivalent égal à 0. إذن أول حاجة غادي يعني نختزلو بالR هنايا وهنايا. إذن تولي لنا E مقسومة على C2 وكأنها كتساوي A مقسومة على C équivalent. إذن A هي E fois C équivalent مقسومة على C2. وإلا عوضنا الآن سي إيكيفالون بالإكسبرسيون ديالها غادي نلاحظو بأن تولي لنا أو فوا سي إيكيفالون شنو هي؟ هي سي أن فوا سي دو مقسومة على سي أن بلوس سي دو. وهنا عندي سي دو نتاع لا ريلاسيون اللي هي سي دو. إذن غادي نختزلو بالسي دو. سي دو تولي لنا أ تيكال أو فوا سي أن تولي لنا أ تيكال أو فوا سي أن مقسومة على سي أن بلوس سي دو. هذا هو l'expression نتاع الأ. داكوغ. إذا الآن كنا جاوبنا على هذا السؤال هذا. 1.3 trouver l'expression de la tension UR en fonction de E alpha et T. كتلاحظوا ما كاينش سي صافي. كاينش هنا السي. غادي تبان بأن ما غاديش تكون السي غادي تدخل يعني دو فاسون يعني انترميديير في الألفا صافي. دي شنو هي UR؟ UR كتساوي R fois E. وشنو هي E؟ E ديجا لقينا ليكسبرسيون ديالها ديجا. غادي غير نعوضو فقط. إذا كنا ديجا قلنا بلي الإي كتساوي ديجا كنا كتبنا ليكسبرسيون تاع الإي في واحد لابارتي. المهم سي با غاف غادي نعاودو لها. إذا إي كتساوي سي دو فوا دي دو يو دو سور دي تي صافي. اون ديجا trouver هاد لا ريلاسيون R fois I هي C2 D de U2 sur DT صافي. إذن هي R fois C2 وشنو هي D de U2 sur DT ديريكتومون. D de U2 sur DT هي حنا ديجا عندنا. إذن هي A. شنو هي A؟ A هي هادي. A هي هاد ليكسبرسيون نعاودها مباشرة. دونك هي E fois C1 مقسومة على C1 بلس C2 صافي. مزيان هادي هي A. غادي نجي نضربها في ألفا. ها هي أ فوا ألفا. شنو هي ألفا؟ ألفا هي 1 سور R سي إيكيفالون. ها هي. إذن غادي نجيو نقول فوا 1 سور R سي إيكيفالون. ها هي مضروبة في إكسبونونسيال. باردون مبقاليش البلاص هنا. إذن غادي نجي فوا إكسبونونسيال موان ألفا فوا تي. إذن شنو غتولي يو إر؟ لاحظو الاختزال اللي غادي يكون الآن هنا. عندي سي أن فوا سي دو على سي أن بلس سي دو هي سي إيكيفالون مع السي إيكيفالون اللي كاينه لتحت. تختزل هادشي كامل غادي يمشي. هادي مشات هادي مشات هادي مشات هادي مشات. R مع الآر مشات. تبقى لي غير أو. إذن هي أو إكسبونونسيال موان ألفا فوا تي. هي en fonction de E alpha et T. L'expression de UR. إذن هادو ما كاينش نطلوش من هنا لابليكاسيون نيميريك. ها هو غادي يجي لابليكاسيون نيميريك ديتيرميني غرافيكمون. إذن ملي يكون لا كيستيون ديتيرميني غرافيكمون خصني نمشي للغراف. يعني كلشي غادي نجبدو من الغراف. ديتيرميني غرافيكمون وشنو؟ لا فالور ديال او دو لا فورس الكتروموتريس. إذا شنو عندي أنا من الغراف؟ نرجعو للغراف ديالنا. عندي فيه الان دو يو ار و الان دو او موان يو دو. إذن حنا غادي نعتمدو على الان دو يو ار لحقاش عندنا ليكسبرسيون تاع يو ار. إذا لاحظوا ليكسبرسيون تاع يو ار اللي لقيناه.
يو ار هو هذا. إلا دخلنا عليها الآلان، آلان تاع يو ار غادي تعطي لنا آلان تاع او فوا اكسبونونسيال موان الفا فوا تي. هذا هو الريزونمون اللي درناه في البداية كاع. إذا كنعرفو بلي الآلان كيحول لي لو برودوي لا سوم. إذا تعطي لي آلان تاع الاو نورمالمون بلوس آلان اكسبونونسيال موان الفا فوا تي. إذا هي آلان تاع الاو آلان اكسبونونسيال موان الفا فوا تي هي موان الفا فوا تي. إذا آلان نتاع يو ار هذا هو ليكسبرسيون ديالو. وكنلاحظوا بان هاد ليكسبرسيون هذا الي اون اكور افيك الغراف. علاش؟ لحقاش هذا درك بحال ايكغيك، هادي بحال بي، هادي بحال الكوفيسيون موان الفا فوا تي هو بحال اكس. صافي. دونك الا بغيت انا نجبد الاو غادي نعتمد على الان دو او. اذا غرافيكمون الان ديال الاو، الان ديال الاو هو مناش غادي يبدا الغراف؟ هذا هو بي في الرياضيات، ايكغيك ايكال ا اكس بلس بي. اذا الان ديال الاو مناش غادي يبدا الغراف؟ غادي يبدا من هنا. صافي. اذا راني هنا في زوج، خصني نشوف غير بشحال راه تمشى وصافي. اذا عندي واحد وفيها 5 يعني 0.2. فوالا. اذا هادي 2 بلس 2 يعني الان ديال او ايكالا 2 بلس 2. دونك او ايكالا اكسبونونسيال 2 بلس 2. دونك هادي ا بوبري الا درنا الحساب اكسبونونسيال تاع 2 بلس 2 غادي تعطي لي 9 فولت. مزيان. موراها شنو طلبوا منا كذلك في لا دوزيام يعني graphiquement la deuxième question c'est la valeur نتاع الطو la constante de temps ومن بعد montrer que c'est égal à 4 microfarad. اذا الطو عندها علاقه باش حنا ديجا كنا قلناها من قبل. اذا نرجعوا ليكسبرسيون ديالنا. عندنا الفا ايكال 1 sur r fois c équivalent. تسمى هذه بحال بغينا نقولوا الفا ايكال 1 sur طو. صافي. اذا الفا عندها علاقه مع طو. إذن غادي يجيو هما قالوا غرافيكمون. إذن غادي نجيو نكتب هنايا عندي موان الفا ايكال سي كوا؟ سي لا بونت. موان الفا هي لا بونت، و لا بونت تاع الكراف ديالنا نقدروا نلقاوها فاسيلمون. إذن موان الفا هو لا بونت. نديو زوج ديال النقط. إذن موان الفا متى نديو هادي وهادي، هادو ساهلين. إذن إلا دينا هادي شنو هما لي كوردوني ديالها؟ قلنا هادي سي 2.2. ها هي 2.2. شحال تي ديالها؟ سي 0. فوالا. بالنسبه لهاد الدوزيام بوين سي لانفيرس دو بوين الان دو ار ديالها. الان دو ار ديالها هي 0 ولو طون ديالها هي هادي. اذا 1 2 3 4 5 يتمشاو بواحد. اذا هادي هي 9. صافي. دونك موان الفا سي 2.2 سور 9. غير هنا ما نساوش لي نوتي راه 9 10 موان 3. 9 10 موان 3. بطبيعه الحال هادي تعطينا فالور نيجاتيف، مع النيجاتيف تولي بوزيتيف. اذا طو شنو هي؟ طو قلنا سي 1 سور الفا. إذا ما معنى 1 سور الفا؟ بحال غادي نقول 9 10 موان 3 نقسمها على 2.2. غادي نلقاو ابوبري هنا 4 ميلي سكوند. 10 موان 3 نديرو الميلي سكوند حسن. صافي. دونك طو ايكال 4 ميلي سكوند. مزيان. غرافيكمون كتلاحظوا بان كلشي جبدناه من الكراف. نكملوا لا كاستيون. من بعد قال لك حداها تما هادي راه عندها علاقه بهذا. حداها مونطري كو سي ان ايكال، لحقاش سي دو ديجا عندنا. اذا طو عندها علاقه مع السي ان. شنو كنعرفوا؟ اون سي كو دونك ما نساوش هاد طو لقيناها 4 ميلي سكوند. طو ايكال 4 ميلي سكوند. اذا غادي نقولوا اون سي كو طو ايكال ار فوا سي ايكيفالون. اون سي كو طو ايكال ار فوا سي ايكيفالون. يعني ان سي ايكيفالون est égal à طو sur R. وشنو هي سي ايكيفالون؟ سي ايكيفالون دونك هي سي 1 فوا سي 2 على سي 1 بلس سي 2. شنو كتساوي طو؟ قلنا سي 4 ميلي يعني 10 موان 3 مقسوم على ار ديجا في لي دوني كنا صحينا سي 3 كيلو. هاهي 3 كيلو. دونك هي 3 كيلو تسمى 10 على بويسونس 3. دونك هادي مع هادي
دونك هادي تعطينا 10 موان 6 دونك 10 موان 3 10 موان 6 يعني 4 سور 3 غادي نخدمو بالميكرو يعني غادي نعوض هادو بالميكرو نخلي هادي 4 سور 3 بحال لا ميكرو صافي. اذا عندي سي 1 شحال لا فالور ديالها اللي عطاوها لنا باردون سي 2 سي 2 هي اللي كاينه في لي دوني. اذا سي 2 عندي 2 ميكرو دونك غادي نبقى نخدم بالميكرو دونك سي 2 غتعطي لي 2 ميكرو فوا سي 1 مقسومه على سي 1 بلس سي 2 غتكون عندي هي كذلك هي 2 ميكرو. اذا بحال راه عندي 2 فوا سي 1 2 fois C1 égale à 4 sur 3 C1 plus 2 يعني 2 fois C1 égale à 2 fois 4 c'est-à-dire 8 sur 3 plus 4 sur 3 fois C1 donc C1 égale غادي تكون 8 sur 3 مقسومة على 2 moins 4 sur 3 هادي خليوها 4 sur 3 باش ناخدو كاع لي فالور نتاع ابري لا فيرغول باش تقدر تخرج لنا. دونك هادي الان غتخرج لنا لا فالور ديالها بالميكرو لحقاش كلشي هادشي خدام بالميكرو غتخرج لنا اكزاكتومون 4 ميكرو فاراد. هاهي اكزاكتومون غتخرج لنا سي ايغال 4 ميكرو فاراد. نمشيو لا ديرنيير بارتي. كتلاحظوا بان عندنا يعني مجموعه من الافكار الجديده ومجموعه من يعني المسائل اللي كاينه في الدرس كنراجعوها في هذا التمرين هذا. Deuxièmement, intervention du coefficient d'auto-addiction de la bobine. Quand le régime permanent est établi, le professeur a demandé à l'un de ses élèves de basculer l'interrupteur vers la position numéro 2. Cet instant est considéré comme origine de date, t égale à 0. Le professeur a rebranché l'oscilloscope, mais cette fois au bord de la bobine, ils ont obtenu la courbe de la figure numéro 7. De la courbe de la figure numéro 7 كتلاحظوا يعني ما عندناش الانرجي ما كتضيعش يعني ما كانش لا ريزيستانس. وغادي نلاحظوا بان نشوفوا كيفاش بهذا الشكل ديالنا شنو كنلاحظوا عندنا غير سي دو لا بوبين ما كانش ريزيستانس انترن مزيان اوسيلاسيون. établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UL au bord de la bobine. إذن كلنا كنعرفوا بلي l'équation différentielle vérifiée par la bobine UL ما عمرها ما كانت في شي امتحان. لا طونسيون او بورن يو ال نتاع لا بوبين. اذا هذه يعني التلميذ نتاع العلوم الرياضيه خاصه ولا نتاع سيونس فيزيك خاص ضروري يكون يعني يستطيع انه يكتب ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار يو ال. شنو غادي ندير انا هنا الان؟ اذا ما عنديش لا ريزيستانس يعني في هذا السيركوي هذه ديالي عندي يو بي بلس يو 2 ايكال 0 لحقاش انا داير الانترربتور في لا بوزيسيون نيميرو 2. اذا عندي دابخي لا لوا داديفيتي دايما عندنا يو بي بلس يو 2 ايكال 0. وكنعرفوا حنا باللي ستير يو بي الا بغينا نقولوا يو بي بلس هذه كنعرفوها باللي كتساوي كيو على سي 2 ايكال 0. d'autre part كنعرفوا بلي يو بي كتساوي ال دي دو اي سور دي تي. يو بي كتساوي ال دي دو اي سور دي تي. دونك باش يبان لي الكورون هنا غادي نديريفي هاد ليكواسيون هادي غادي نديرها لا ديريفي. كي غادي تولي لي دي دو يو بي سور دي تي بلس 1 sur C2 D2Q sur DT égale à 0. شنو هي D2Q sur DT؟ هي I. صافي؟ إذا تولي لي D du UB sur DT plus 1 sur C2 fois I égale à 0. دونك أنا عندي بلا UB égale à L fois D de I sur DT. يعني شنو غادي ندير الآن؟ غادي نحاول انني نزيد ندير لا ديريفي لهادي باش نقدر نحصل على شنو هي دي دو اي سور دي تي لحقاش دي دو اي سور دي تي اون فونكسيون ديال يو بي راها معروف. صافي اذا غتولي لي الان دي او كاري دو يو بي سور دي تي كاري بلس 1 سور سي 2 دي دو اي سور دي تي ايكال 0. وغادي نجي الان نعوض دي دو اي سور دي تي باش ب يو بي سور ال. صافي نعوضها ب يو بي سور ال.
صافي. ولا تقدر باغ اكزومبل دوطخ ميثود هي اي est égal à c d de uc sur dt، ومن بعد نديرو لا ديريفي، وهذاك لا ديريفي اللي غادي نلقاو فيه دي دو اي سور دي تي نقدروا نعوضوه. اذا نحاولوا نكملوا هنا الحساب. عندنا دي او كاري دو يو بي سور دي تي كاري بلس 1 سور سي 2 ايغال دي دو اي سور دي تي. شنو هي يو بي على ال. اذا يو بي مقسومه على ال ايغال 0. دونك هذه ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا. ولا بغيتو يعني باش نحيدو هاد الكسر هذا نضربو كلشي في ال فوا سي 2. اذا ال فوا سي 2 دي او كاري دو يو بي على دي تي بلس يو بي ايغال 0. دونك ال فوا سي 2 دي او كاري دو يو بي سور دي تي كاري بلس يو بي ايغال 0. دونك هذه لا بروميير ميثود. نعاودو نديريفيو مره اخرى. لا دوزيام ميثود هو نكتبو اي. صافي نكتبو اي من هنايا ونعاودو نديروها لا ديريفي، وغادي نلاحظو بان غادي نلقاو نفس ليكواسيون ديفيرونسيال. مزيان. دي او كاري هنا يو بي سور دي تي كاري. إذن هذه pour l'équation différentielle. Deuxième question. Quel régime des oscillations correspond à cette courbe? راها باينة. C'est le régime périodique. كنوليو دايما الفالور ماكسيمال. Le régime périodique. Trouver la valeur ديال L. Donc ملي يقول لي trouver ديال L نكون فيها LC تقريبا لا ميثود غير وحدة T0. إذن T0 égale à 2P racine de L fois C. T0 carré égale à 4 P carré L fois C. Donc حنا بغينا ال L. Donc غادي نقول L هنا سي C2 كيهضروا على C2. إذن L égale T0 carré على 4 P carré fois C2. صافي. إذن لابليكاسيون نيميريك L égale T0. كتلاحظوا لا كورب ديالنا T0 هي باينة من هنا هي 2 ملي سكوند 2 10 3. دونك عندي 2 au carré تسمى يعني هي 4 10 3 au carré 10 6 على 4. غادي ناخدو باغ اكزومبل بي كاري ايكالا 10 سور سي 2. اذا سي 2 هي 2. صافي سي 2 هي 2. نرجعو نشوفوها باش منخطوش. سي 2 جو بونس سي 2 هي 2 ميكرو. دونك غتولي عندي هنايا سي 2 فوا 10 موان 6. داكوغ. إذن عندنا 10 موان 6 مع 10 موان 6 عندنا 4 عندنا يعني 1 sur 20. Donc L égale à 0,05 H. L égale à 0,05 وما نساوش les unités دائما L en L. La dernière question. Calculer l'énergie totale du circuit. Calculer l'énergie totale du circuit. Donc حنا كنعرفوا بلا ملي كتكون عندنا يعني ال سي ما عندناش فيها ما كيكونش عندنا فيها لا ريزيستانس. دونك باش كنحسبوا الانرجي عندنا لي دو ميثود. عندنا يعني اما كنقولوا بلا انرجي توتال اون جينيرال نورمالمون هي 1 دومي ال او كاري بلس 1 دومي سي يو سي كاري. وكنعتمدوا على لي زيكستريمون. دونك انا غادي نمشي لي زيكستريمون تاع يو سي ماشي نتاع الاي. يعني الانرجي توتال غادي نقول هي 1 على 2 سي يو سي ماكس او كاري. صافي 1 على 2 سي يو سي ماكس او كاري. شنو هي لا فالور نتاع يو سي ماكس؟ صافي. إذا الآن غادي نمشي ليكواسيون يعني لا لوا داديتيفيتي. إذا غادي نجي نكتب بلا عندي يو سي بلس يو بي إيكالا 0. وهادو في الحقيقة اون فونكسيون دو طون مكنكتبوهاش. إلا جينا نكتبو الآن في لانستون 0 فونكسيون دو تي غادي نقولو يو سي في لانستون تي إيكالا 0 بلس يو بي في لانستون تي إيكالا 0. دونك هادي كتساوي 0. يعني يو سي في لانستون تي إيكالا 0 ما هي إلا موان يو بي في لانستون تي إيكالا 0. وكنلاحظوا بأن يو ال في لانستون تي إيكالا 0 راه مينيمال. دونك مينيمال بطبيعة الحال بالنسبة للإنرجي أو كاري تسمى هي الماكسيمال. دونك يو سي
في l'instant t est égal à 0 la courbe هي moins 6 باش هي moins 6 فولت صافي. دونك راه كتمشي moins 6 plus 6 moins 6 plus 6. دونك l'énergie ديالي توتال maintenant هي 1 demi سي. دائما راهم كيهضروا الان على سي 2 سيدير 2 هي 2 10 moins 6 اس سي كاري يعني 6 او كاري. نديرو هاد لابليكاسيون نيميريك ونكتب لينيرجي توتال بالجول صافي. اذا هذا هو هذا الامتحان، هذا فيه مجموعه من الافكار يعني الجيده. نتمنى تكون استفدتوا، واذا كانت شي ملاحظات حاولوا تركوها لي في الخانه تاع التعليقات. ولكي يصلكم الجديد حاولوا دائما تشتركوا في القناه والضغط على زر الاعجاب كذلك. واتمنى لكم كامل التوفيق والنجاح.